السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو جديد وياكم امجد من قناة IQ تكنولوجي العراقي للمعلوميات. طبعا اليوم الفيديو عن لعبتين، هي كرة السلة والمبارزة. طبعا راح نشرح لكم عن كرة السلة والمبارزة ايضا. هسه هاي كرة السلة مثل ما تشوفون، راح اشوف لكم طريقة لعبتها، واذا عجبتكم حملوها. طبعا روابط اللعبتين موجودة اسفل الفيديو، اذا تعجبكم ان تحملوها، وانا متأكد ان هاي اللعبتين راح تعجبكم، خاصة كرة السلة. مثل ما تشوفون ها طبعا اني بادي game او مباراة، مثل ما تشوفون راح اكملها هسه. طبعا هي على شكل مجموعة من المباريات. هاي هم حاليا يهجمون. اول ما تدخل اللعبة راح يعلموكم عن طريقة لعب اللعبة، شلون تقدر تلعبها، ويا هي الازرار التحكم على مود تصير لك بسهولة، مثل ما اني حاليا دا العب بسهولة. هاي حاليا اني اللي دا اهجم بالكرة. مثل ما تشوفون جتني 3 نقاط، حاليا انا تقدمت عليه 15، هو 14. طبعا اللعبة كلش حلوة، لعبة حلو، لعبها سهل، يعني ما بيها شي لعب صعب، تجسيمها كلش حلو. مثل ما تشوفون لعبة كلش حلوة لأجهزة الاندرويد. طبعا ايضا عندنا لعبة المبارزة راح نشوف لكم اياها بالفيديو. طبعا هذه اللعبة تجي على شكل سلسلة من سلسلة مراحل، تقدر تلعبها وتتخطى المراحل، وايضا تقدر تشتري لاعبين وتقدر تتحكم باللاعبين. هواي اشياء حلوة تقدر تتعرفها من تنزل اللعبة. طبعا راح نروح نشوف لكم لعبة المبارزة. هسه رجعنا وياكم من لعبة المبارزة. طبعا احب انوه ان لعبة كرة السلة عبر الانترنت، لعبة المبارزة بدون انترنت. طبعا لعبة المبارزة كرياضة هي بالحقيقة قاعدتها الجماهيرية قليلة، وحتى كلعبة يعني غير ممتعة من تشوفها، لكن هذه اللعبة يعني حتى وان كنت انت ما تحب لعبة المبارزة هي لعبة حلوة، ممكن ان تكون يعني بعيدة عن مشاهدتك. يعني لعبة المبارزة مو انت مثل ما تشوفها مثلا تلعبها هسه كلش حلو. مثل ما تشوفون هاي ازرار اللي اقدر ادافع بيها عن نفسي واللي اقدر اضرب بيها. هسه لحد الان النتيجة 0-0، 1-0 الى 2-0. طبعا المراحل الاولى كانت سهلة، بس شوي شوي تصعب. ليس 3-0، انا مركز حاليا. طبعا اللعبة كلش حلوة، ازرار بيها تحكم قليلة، تقدر تتحكم بيها بسهولة، وكذلك اللعبة مجسمة كلش حلو. طبعا هو فاز نتيجة 5-0. كنت ما مركز باللعبة. لعبة كلش حلوة، تقدر تحصل على فلوس او من خلال فوزك المراحل، وتشتري بيها لك مثلا الاشياء الجديدة اللي تساعدك بالفوز ايضا. طبعا هذا كان فيديو اليوم. اذا عجبكم لا تنسون دعمنا بال like والاشتراك بالقناة من اجل المزيد من الفيديوهات اللي ان شاء الله راح تعجبكم.